70% من اللي بيشتروا عقارات بيبقى بغرض الاستثمار. امال مين اللي بيسكن؟ حاجات محدش هيقولك عليها في الريل استيت. كتير من الناس حاليا بتشتري عقارات بغرض الاستثمار. لو عملناها نسبة هنلاقي ان 70% من اللي بيشتروا يبقى بغرض الاستثمار. النسبة دي جت منين؟ جت من الناس اللي مؤخرا بيحاولوا يحافظوا على قيمة فلوسهم، سواء تستثمرها او تجمدها. ولان الاختيارات التانية ما كانتش مضمونة زي العقارات اللي اثبتت قوتها لسنين كاستثمار، ولكن الاتجاه للعقارات ده خلى ناس كتير تتخوف من الوصول للفقاعة العقارية، اللي هي ببساطة ان المعروض يكون اكتر من المطلوب وما يبقاش في طلب على العقارات وخلاص محدش عايز يشتري. خلينا افكرك ان مصر تعدادها السكاني اكتر من 110 مليون مواطن، وان ببساطة اجمالي ما تنتجه الدولة والمطورين من عقارات للسكن هو اقل من 30% من اللي يغطي احتياجاتنا السنوية للسكن. وانا عارف طبعا ان مش كل الناس تقدر تشتري العقارات البريميوم اللي ب3 و4 و5 مليون، لكن ستيل في طلب كتير وعمال يزيد كمان، فامكانيه حدوث فقاعه في مصر اعتقد موضوع صعب. وكل اللي بيقول لك مع كل تعويم ان العقارات هتزيد اضعاف ومحدش هيشتري، تعال شوف من 2016 لحد دلوقتي العقارات كسبت قد ايه. بس برضه انا كده ما جاوبتش على سؤال الفيديو اللي هو ليه 70% من اللي بيشتروا عقارات مستثمرين. خليني اوضح ان دورة بيع العقار لغرض السكن هي ابطأ بكتير من دورة البيع لغرض الاستثمار، لان ببساطة اي حد مهما اختلفت طبقته الاجتماعية بيشتري بيت واحد يسكن فيه لسنين لحد ما يفكر انه ينقل، ولما بينقل بيبقى الهدف ابجريد او لسبب طارئ بيكون حصل في البيت القديم. ولكن البيع لغرض الاستثمار هو اسرع نسبيا. انت ممكن تشتري حاجة بغرض الاستثمار 2-3 وتبيعها، ممكن تستثمر فيها قبل ما تتبني وتتسلم اصلا، وممكن تستثمر في عقارات كتير في نفس الوقت، لكن محدش بيسكن في بيوت كتير في نفس الوقت غالبا. وممكن نفس العقار مستثمر يبيعه لمستثمر تاني وتالت في دورة بيع سريعة، لكن ده مش طبيعي لبيوت السكن. كل دي عوامل خلت نسبة الاستثمار اكتر بكتير من غرض السكن، وكل دي حاجات تخليك ما تقلقش وانت بتستثمر. ولو عايز تستثمر في عقار قوي يحقق لك عائد محترم كلمني وهقول لك نعمل ايه. مصطفى سمير، ريل استيت ايجنت.